مقدمات وبدون كلام كثير، خلونا نروح نستمتع بالجو. يلا الجو حلو، من حلاوة الجو استعجلنا في الخرجة، ما استنينا أي حاجة. أمي نعم. تتوقع إنه بيبطل؟ في جدة؟ إن شاء الله يا رب. أتوقع متى. والله الجو الغائم هذا يبشر. والله لو مطرت على سنبلة يهرب من البيت، يهرب على حاج يدخل البيت. يا رب عشان المطر. لا هي غيوم في الصيف يعني. غيوم في الصيف. الجو حلو. صوري له بالجو. سوري لو من الأجواء يا ماما. جالس يقول لك سوري لو من الأجواء. يلا دحين نصور الأجواء. شكلكم حلو في الكابات. ايش رايك يا يوسف؟ الكاب حلو؟ ياسر؟ مية مية. يلا وين رايحين؟ البحر. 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 جوعانين؟ ايوه. ايش تبغى تاكلوا؟ نبغى ناكل هيرفي. هيرفي؟ نبغى ناكل ما لا ما اكل هيرفي. هيرفي. لا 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 لا. بيتزا لا، فطير لا، كشري لا، محشي لا. وانت ايش تسوي؟ انظف الطاولة. تعقم؟ الطاولة انظفها. ايش هذا يا ملك؟ ايش هذا يا ملك؟ والله زدت جالسة على طول. لا نخربها يا جماعة، لا نخربها. ايش هذا يا يوسف؟ كان ودي الثاني. ايش هذا؟ قل. ملك قالت حاجة حلوة قبل شوية. ايش قلت يا ملك؟ احنا عيلة نضاف. قلت كيف يعني على نظاف؟ يعني لما نجي نخلص اكلنا في مطاعم نجي ننظفها. اوكي ننظف اللي اكلنا الورق وكذا وهذا ونشيل. ايوه.
برافو عليك. كل مرة. برافو عليك. يلا. النظافة من الإيمان. نظافة من الإيمان. والعصير. يلا ننظف. فين رايح؟ لا يا شهد. ايش لقيت؟ جبنة هناك جديدة مرمية هناك. فين مرمية؟ البحر. ارجع لا تفسخ جزمتك. مالك؟ ايش لقيتي هنا؟ هنا؟ جبنة. جبنة مسكرة. يوسف ايش لقيت؟ حيوانات بحر وشجرات بحر. هاي بطيخ. ياسر ايش بتقول؟ الله يسعدكم على اللايكات والاشتراكات. شكرا لكل دعمكم. العفو حبيبي. الله يسعدك. مملوكة تقولي حاجة؟ بس ما غير ودي اسبح. ليش ترمي له لعبة؟ في جرس. لا ما فيها جرس ولا فيها شيء. اللي في يدها اللي في يدك انت هي اللي تحط. لا لعبة أخوها. لا. في هنا صوت سويت. الفيلم هذا من لعبة. خذ كذا. خذ. يلا حط لعبتك انت. خليك فكها بالملح. فكها بالملح؟ فكها بالملح. طيب. لا تفكر مو تقطع. هذا محمد دخل في رجلك مسمار يا ملك. ليه ما عوجتي؟ لا عوجتي كذا زي اللي خشب. وانت ما شفت وانت حاسه؟ ايوه. ايوه. والله كنا مشيت حسيت فيه. يلا خذي خلاص استنى. والله شيلك عند الدكتور يلا. كيف الحرب؟ شوف يوسف حرام. يوسف مستوي. الرطوبة بس ايوه انه هو الجو غير، بس هو في الاساس شواء. رطوبة عالية مرة، خصوصا جنب البحر مرة حر. اشوف يوسف ما طولنا ترى، احنا اخذنا بالضبط يمكن ربع ساعة بس الين قطعنا ورحنا بس ربع البحر. ساعة. ايوه رجعنا. بس شفنا ورجعنا. لا احنا عارفين ايش هو نسوي الحين. الجو حلو انه ما في شمس، ايه بس حرارة الجو. عارفين احلى حاجة نسويها ايش الحين؟ ناكل ناخذ ايس ايس كريم. كريم. واو. ايوه ناخذ ايس كريم ولا سلاش. لا انا بكب الشكل كله بوش. اسويكم ماسك يبرد على بشرتك الملتهبة. ملتهبة. انا بس لاش. لا لاش احمر ازرق. لا وانت يا ملك؟ فعاليات البيت احلى. اي والله فهذا الجو صراحة ما لك الا انك تصور في البيت. انا لاش. لا كذا في ربياتنا كلها في البيت عشان يبرد الجو. يا ربي ان شاء الله تبرد على الشتاء. شهر ونص. والله ايوه ما شاء الله ان شاء الله. شهر ونص ان شاء الله خلاص تبدا تخف الحراره تدريجيا. اخوي عامر اركب الخطر الله ينظمك. لا يا بخ الله.
انت يا اخوي شو تسوي انت؟ ياسر ايش سويتوا؟ قبل شوية؟ رحنا صلينا صليتوا ما شاء ورحنا الله. يوسف. المول عشان الجوال. يوسف ايش سويتوا قبل شوية؟ صلينا صليتوا المغرب؟ برافو عليكم يلا. ايش الموضوع؟ الله غمية عينك. أنا بكيت. خفت؟ فين ياسر؟ أنا بكيت لما شفته. تيجي ليه؟ أبو صلاح شادي ماسك سكين. كلام كريم ولا سلاش؟ سلاش. كريم؟ لا سلاش انت من اول سلاش. لا انت واحد تشتري اثنين. لا واحدة بس. لا تبغى ايس كريم ولا سلاش؟ سلاش. سلاش وانت؟ انا ايس كريم انت؟ لا استنى اخذ معاك انت ما اخذت معايا؟ ها؟ تعال فين شهرك؟ وانت يا يوسف؟ كريم لي؟ هذا مش كريم لك هذا كريم انا. تاخذوا ليش؟ انا ضد معك يعني نشارك بعض. اشكركم على اللايك والشير والسبسكرايب واللي ما حد يحط ونشوفكم في فلوج جديد. مع السلامة.